لو طبقت التمارين وكتبت اهدافك ومفيش حاجه حصلت لغايه دلوقتي، يبقى انت لسه مش فاهم جمله نحن نجذب ما نحن عليه. يعني ايه نجذب ما نحن عليه؟ يعني لو اللي انا عليه شكوى وزعل وافكار وحشه وحزن وتشاؤم، هجذب المزيد من نفس الامور دي لحياتي. مهما كنت بكتب، يعني انا قبل ما انام بكتب اهدافي وبنام بصحى الصبح ناقم على حياتي، بشتكي من صحتي، بشتكي من ولادي، بشتكي من جوزي، شكوى شكوى شكوى، بشتكي من الاسعار، بشتكي من الديون. انت بتجذب اللي انت عليه. يعني الحاجات اللي مسيطره على افكارك، الحاجات اللي انت بتمنحها انتباهك ومشاعرك. فعشان كده انت لغايه دلوقتي ما حققتش حاجه. طيب تعمل ايه؟ انا هقول لك تعمل ايه من كتاب ذا ماجيك. ده تمرين واحد من تمارين عديده، امشي عليها لمده 26 يوم، والافضل من 21 يوم ل 40 يوم، علشان تعرف ترفع طاقتك. اول حاجه ان انت تخصص كراسه للامتنان. الامتنان مش ان انت تكتب الحمد لله، يعني قبل ما تنام تكتب امور الحاجات الايجابيه اللي حصلت في حياتك، مش الهدف منها ان انت تكتبها كواجب، ان انت لازم تستشعرها. الحمد لله انا وصلت في ميعادي، الحمد لله الفطار النهارده كان تحفه، الحمد لله انجزت الحاجات اللي ورايا، الحمد لله مديري قال لي كلمه كويسه في الشغل، الحمد لله ولادي حلوا كويس في الامتحانات. اي حاجه ايجابيه اكتبها، اكتبها. وبعد كل جمله، بعد كل موقف ايجابي، اكتب بعده الحمد لله واستشعرها بقلبك، انه الحمد لله التوفيق ده من ربنا. انت ما تفتكرش ان انت الحاجات دي بشطارتك، ولا ان هي امر مسلم بيه، ممكن الحاجات دي تروح منك عادي جدا. فاحمد ربنا علشان النعم تزيد. الامتنان بيخليك تركز على النعم، فبتجذب، فانت حالتك طاقتك بترتفع، وبتجذب ما انت عليه. هو الامتنان، هو تركيزك على النعم، هتجذب المزيد من النعم. اسمعوا الكلام، طبقوا الخطوات علشان تشوفوا تغيير ايجابي في حياتكم. تاني خطوه ان انت تجيب، بصوا سبحه، او هي كاتبه في الكتاب ماجيكال روك، يعني طوبه صغيره كده، وتخليها يعني تامن ان هي حاجه سحريه. الهدف منها ان هي تفكرك بالنعم قبل ما تنام، تفتكر اعظم حاجه او اهم حاجه في يومك انت ممتن ليها وتحمد ربنا عليها، تمسكها وتقول الحمد لله. ممكن نعمل الكلام ده بالسبحه عادي، وتقول الحمد لله، تفتكر تفكر في الحاجه اهم حاجه حصلت وتقول الحمد لله من قلبك، تقولها كتير. لو عندك مثلا قائمه بمشاكل لسه ما اتحلتش، اختار 3 حاجات، حدد 3 حاجات من المشاكل دي، يعني انوي ان انت تحلهم، وتخيل ان هم اتحلوا، وادعي ربنا ان هم يتحلوا. يعني دلوقتي انا لوحدي وعايزه اتجوز، دي واحده من المشاكل. تمام، قبل ما انام اتخيل ان انا اتجوزت، ان انا قابلت حد وان هو شخص كويس، ان هو كريم معايا، اتخيل ان الشخص ده موجود في حياتي، انا لابسه ايه، ماشيه معاه فين، سافرنا فين. اتخيل مواقف ادعمها بمشاعر مش يأس، مش مشاعر يأس، مش مشاعر يا ريت ده حصل او ليه ده ما حصلش، بمشاعر ان هو ان شاء الله هيحصل، وهيبقى حياتنا كويسه وهبقى سعيده وكل الكلام ده. عندي ديون، لو دي تاني مشكله، اقول الحمد لله المشكله اتحلت، الحمد لله سديت ديني، واحمد ربنا بعد كل حاجه انا اتخيلها. ادي نفسك دقيقه ان انت تتخيل ان المشكله اللي عندك اتحلت، تخيل ان هي اتحلت، واستشعر ان هي اتحلت، واحمد ربنا ان هي اتحلت. تالت مشكله، اختار بقى انت اي مشكله تالته وحددها وتخيل ان هي اتحلت، وبعد ما تتخيل ان هي اتحلت احمد ربنا ان هي خلاص اتحلت وان حياتك بقت كويسه. الكلام ده مع السعي والدعاء،